بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة والكروشيه. النهاردة إن شاء الله هنكمل مع بعض الجزء التاني من مفرش الفشارة. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. السطر 13 بدايته هتدخلي بمنزلقة جوه السلاسل وهتشتغلي أول صدفة، فهترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود وتشتغلي 4 أعمدة. 1 2 3 4 وتقفلي الفشارة الأولى على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. 5 سلاسل 1 2 3 4 5 وتشتغلي الفشارة التانية 5 أعمدة. 1 2 3 4 5. كده اشتغلنا غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل. دي كده الصدفة الأولى معانا. بعد الصدفة هتشتغلي 4 سلاسل 1 2 3 4 تحت كانوا 3 هنا 4. على العمود هتشتغلي 3 أعمدة 1 2 3. بعد ال3 أعمدة 4 سلاسل 1 2 3 4. يبقى احنا كده اشتغلنا الصدفة الأولى وبعدها 4 سلاسل 3 أعمدة على العمود 4 سلاسل. عندنا الصدفة التانية بندخل جوه ال5 سلاسل نشتغل نفس الصدفة. هتشتغلي غرزة الفشارة الأولى. بعد غرزة الفشارة الأولى 5 سلاسل وتشتغلي غرزة الفشارة التانية اللي بتكمل الصدفة. تمام. دي كده الصدفة التانية. احنا كده اشتغلنا صدفتين، الصدفة الأولى والصدفة التانية. ما بين الأولى والتانية عندك 4 سلاسل 3 أعمدة على العمود 4 سلاسل. ما بين التانية والتالتة هيبقى برضو نفس الطريقة. هتشتغلي 4 سلاسل وعلى العمود 3 أعمدة 1 2 3 و4 سلاسل. تمام. يبقى بعد الصدفة التانية اشتغلنا 4 سلاسل 3 أعمدة على العمود 4 سلاسل. عندنا الصدفة التالتة هنشتغل جوه ال5 سلاسل بتوعها نفس الصدفة، غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل. بعد غرزة الفشارة 5 سلاسل وتشتغلي الفشارة التانية. تمام. يبقى احنا كده الجزء اللي فيه الفشارات عندك 3 صدفات 1 2 3. ما بين الصدفة الأولى والصدفة التانية 4 سلاسل 3 أعمدة 4 سلاسل وبيتكرروا برضو بعد الصدفة ما بين الصدفة التانية والتالتة. يعني عندك 3 صدفات واتنين من ال4 سلاسل 3 أعمدة 4 سلاسل 1 2. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3. وجينا بقى للجزء اللي هو بيبقى ما بين الفشارات واللي بعدها هيبقى عبارة عن 3 سلاسل 3 أعمدة 3 سلاسل. تشتغلي جوه ال3 سلاسل 3 أعمدة وبعدهم 3 سلاسل. يبقى احنا كده اشتغلنا من بعد اخر فشارة 3 سلاسل 3 أعمدة جوه ال3 سلاسل اللي ما بين غرزتين الحشو وبعدين 3 سلاسل. ترجعي بقى تكرري وتشتغلي من أول غرزة الفشارة اللي هي الصدفة الأولى. كده اشتغلنا غرزة الفشارة الأولى من الصدفة. بتكرري بقى بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلناها مع بعض. يبقى التكرار عندك هيبدأ من أول الصدفة الأولى لحد ال3 سلاسل اللي بعد ال3 أعمدة. هتكرري كده لحد الآخر. آخر السطر 13 بعد ما كررتي واشتغلتي آخر 3 سلاسل بتقفلي المنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع.
السطر ال14 بدايته تدخلي بمنزلقة وهتشتغلي أول غرزة فشار، ترتفعي 3 سلاسل وتشتغلي 4 أعمدة، 1 2 3 4 وبتقفلي الفشار. بعد الفشارة 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 تشتغلي الفشارة التانية 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. كده احنا اشتغلنا أول صدفة فوق الصدفة، بعدها 4 سلاسل، 1 2 3 4. عندنا 3 أعمدة، بتشتغلي على أول عمود عمودين، 1 2 على التاني عمودين، 1 2 على التالت عمودين، 1 2. فكده زاد معانا عدد الأعمدة وبقوا 6. بعد ال6 أعمدة بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4 ونشتغل الصدفة التانية. هتشتغلي نفس الصدفة غرزة فشارة كده، عمودين 3 4 5. بعد ما بتقفليها بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 تشتغلي الفشارة التانية، عمود 2 3 4 5. يبقى احنا كده اشتغلنا صدفتين، ما بين الصدفة الأولى والصدفة التانية عندنا 4 سلاسل، 6 أعمدة 4 سلاسل. ما بين التانية والتالتة هيبقى عندنا برضو 4 سلاسل، 1 2 3 4 و6 أعمدة. بنشتغل على كل عمود من التلاتة عمودين، 1 2 على العمود التاني عمودين، على التالت عمودين، بعد ال6 أعمدة 4 سلاسل، 1 2 3 4. هتشتغلي الصدفة رقم 3، تشتغلي أول فشار 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. قفلنا غرزة الفشارة 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 ونشتغل الفشارة التانية، عمود 2 3 4 5 ونقفلها. تمام كده احنا عندنا في الجزء ده عندنا 3 صدفات، 1 2 3. ما بين كل صدفة واللي بعدها عندنا 4 سلاسل، 6 أعمدة 4 سلاسل. فعندنا من ال4 سلاسل 6 أعمدة 4 سلاسل 2 1 2. ده كده الشكل عندك، والتكرار بيبدأ عندك زي ما انت عارفة من أول صدفة. بعد كده بتشتغلي في الجزء ده 3 سلاسل، 1 2 3 وهتشتغلي عمود على تاني عمود، بتسيبي أول عمود وعلى التاني بتشتغلي عمود وبعده 3 سلاسل. هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. لما بتكرري بتبدأي تشتغلي في الصدفة. تمام، هتكرري كده بنفس الطريقة اللي اشتغلناها مع بعض من أول الصدفة الأولى لحد ال3 سلاسل اللي بعد العمود. تكرري ونرجع نكمل. آخر السطر ال14 بعد ما اشتغلتي آخر 3 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال15 بداية تدخلي بمنزلقة جوه السلاسل وبنشتغل الصدفة الأولى. هتشتغلي أول فشارة زي أول فشارة في أول كل سطر، ارتفاع 3 سلاسل و4 أعمدة.
5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتشتغلي الفشارة التانية. 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. كده اشتغلنا أول صدفة. بعد أول صدفة بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. عندنا تحت 6 أعمدة، بنشتغل على أول عمود منهم عمودين، 1 2. بعد كده هنشتغل 4 أعمدة على كل عمود 1 2 3 4. وعلى العمود السادس بنزود وبنشتغل عمودين، 1 2. كده زودنا على أول عمود وعلى آخر عمود اللي هو السادس، فزاد عدد الأعمدة وبقوا 8. بعد كده بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وتشتغلي الصدفة التانية، غرزة الفشارة، عمود 2 3 4 5. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتشتغلي الفشارة التانية. كده عمودين 3 4 5. يبقى احنا كده اشتغلنا الفشارة الصدفة الأولى والصدفة التانية، وما بين الصدفة الأولى والصدفة التانية 4 سلاسل، 8 أعمدة، 4 سلاسل. هنشتغل بعد الصدفة التانية نفس اللي اشتغلناه قبلها، هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتشتغلي على أول عمود من الستة عمودين، 1 2. بعد كده بنشتغل على ال4 أعمدة على كل عمود عمود، فهيبقى كده ده تالت عمود، 4 5 6. على العمود السادس بتشتغلي عمودين، فكده 7 8. اشتغلنا على 6 أعمدة، 8 أعمدة، زودنا على الأول وزودنا على السادس. 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبنشتغل الصدفة التالتة. تشتغلي أول فشارة، 1 2 3 4 5، وتقفليها. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتشتغلي الفشارة التانية، 1 2 3 4 5. تمام. ده كده الجزء اللي هيتكرر معاكي من اول الصدفة. فاحنا هنا عندنا 3 صدفات، 1 2 3، وعندنا من ال4 سلاسل 8 أعمدة، 4 سلاسل، 2 1 2. الجزء ده كده خلص معانا خلاص في السطر اللي تحت، فهنعدي من فوقه ب3 سلاسل، 1 1 2 3، وتبدأي التكرار. يعني انت عندك هنا النهاية هي ال3 سلاسل، وبتبدأي تكرري كده، هتكرري من أول ما اشتغلنا الصدفة الأولى لحد ال3 سلاسل. فبتشتغلي بقى في الصدفة الأولى اللي هي عبارة عن غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل، تكرري كده من أول الصدفة لحد ال3 سلاسل. آخر السطر ال15 بعد ما اشتغلتي آخر 3 سلاسل بتقفلي المنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. في السطر 16 الغرز هتختلف معانا، فانا هشرح لك شكل السطر هيبقى شكله ايه، الجزء اللي هنكرره مع بعض هيبقى عبارة عن ايه، عشان وانت بتكرري ما تتلخبطيش، لان زي ما انت شايفه السطر طول معانا، فبدل ما تتلخبطي وتيجي في اخر السطر تضطري تفكي. اول حاجه احنا كنا هنا بنشتغل فوق الصدفه صدفه، السطر 16 هيبقى جوه سلاسل الصدفه غرزه فشاره واحده بس. تمام. الصدفه الثانيه هيبقى جوه السلاسل 3 فشارات. الصدفة التالتة هيبقى جواها غرزة فشارة واحدة، وهنا برضو جوه السلاسل هيبقى فيه غرزة فشارة
وهنا هيبقى فيه غرزة فشارة لما هنكرر على أول صدفة. ففي الجزء ده هيبقى عندك هنا 3 فشارات، وهيبقى في الجزء ده كده اللي هو ما بين السطر واللي بعده هيبقى عندك 3 فشارات بالطريقة اللي هتشوفيها. أهم حاجة أنا قلت أوضح لك برضو عشان وانت بتكرري تبقي واخدة بالك كده وما تتلخبطيش. أول حاجة هتدخلي منزلقة على أول سلسلة من ال5، ومنزلقة على السلسلة رقم 2، وتنزلي تحت السلاسل تعملي منزلقة كده. احنا عشان نبقى في نص السلاسل تمام، هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم أول عمود من الفشار، وتشتغلي 4 أعمدة، 1 2 3 4، وتقفلي الفشار. تمام، يبقى كده جوه سلاسل الصدفة الأولى اشتغلنا غرزة فشارة واحدة بس، بعدها 4 سلاسل، 1 2 3 4. وهنا عندنا تحت 8 أعمدة. على أول عمود هتشتغلي عمودين، 1 2، يعني بنزود على أول عمود. بعد كده هتشتغلي عمود على كل عمود، عمود، 1 2 3 4 5 6. كده اشتغلنا عمودين على أول عمود و6 أعمدة على كل عمود، عمود، فبقى عندنا 8 أعمدة. على العمود الأخير هتشتغلي عمودين كده، زاد عدد الأعمدة عندنا وبقوا 10. يبقى احنا كده اشتغلنا فشارة واحدة بس جوه الصدفة الأولى، وبعدها 4 سلاسل و10 أعمدة بالطريقة اللي شفتيها. 4 سلاسل، 1 2 3 4. كده احنا عند الصدفة التانية اللي كانت في النص، هتشتغلي جواها أول فشارة، 1 2 3 4 5. كده دي أول فشارة. بعدها 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. تدخلي تاني تشتغلي تاني فشارة، كده عمودين 3 4 5. كده اشتغلنا تاني فشارة، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وتدخلي في نفس المكان تشتغلي تالت فشارة، 1 2 3 4 5. تركزي كده وانت بتكرري. يبقى احنا كده اشتغلنا أول صدفة اشتغلنا جواها فشارة واحدة بس، أما الصدفة رقم 2 اشتغلنا 1 2 3 3 فشارات ما بين كل فشارة واللي بعدها 5 سلاسل، فعندنا 2 من ال5 سلاسل دي اللي كانت في النص. هتشتغلي بعد كده 4 سلاسل، 1 2 3 4، يعني ما بين الفشارة والعشر أعمدة 4 سلاسل 4 سلاسل، وهنا برضو هيبقى عندك 4 سلاسل 4 سلاسل. هتشتغلي 10 أعمدة بنفس الطريقة. على أول عمود بتشتغلي عمودين، 1 2. بعد كده بتشتغلي 6 أعمدة على كل عمود، عمود، فكده بقوا 3 4 5 6 7 8. وعلى العمود الأخير بتشتغلي عمودين، فكده 9 10 أعمدة. تمام. بعد كده بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. يبقى هنا 4 سلاسل 4 سلاسل 4 سلاسل 4 سلاسل. بعد كده هتشتغلي الفشارة آخر بقى صدفة اللي هي كانت رقم 3، بنشتغل جواها فشارة واحدة بس، فهتشتغلي 5 أعمدة وتقفلي الفشارة. تمام. الجزء ده كله الفرق ما بين الفشارة واللي بعدها والجزء اللي بعدها 4 سلاسل ما بين الفشارة والأعمدة. هنا بقى هتبقى أول فشارة اشتغلتيها اللي هي جوه الصدفة ما بين الأولى والتانية 3 سلاسل، 1 2 3، يعني الجزء ده كده اللي فوقيه 3 سلاسل. هتشتغلي الفشارة جوه ال3 سلاسل، وهتبقى دي تاني فشارة. وانت بتكرري تاخدي بالك ان الجزء ده
الفرق ما بين الأولى الفشارة الأولى والتانية 3 سلاسل، وما بين التانية والتالتة 3 سلاسل. 1 2 3، وتشتغلي الفشارة التالتة اللي هي بقى بداية التكرار معانا اللي بيكملوهم 3، فأنا هشتغلها معاكي عشان تشوفي شكلهم هيبقى ايه. لكن هي اللي أنا بشتغلها دي هي بداية التكرار معاكي. تمام، ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي. هنا عندنا فشارة واحدة بس، هنيجي في الآخر لما نشتغل الاتنين اللي في الآخر فهيكملوا 3. تمام، هنا الفرق 4 سلاسل وبعدين 10 أعمدة 4 سلاسل. هنا عندنا اللي في النص فيها 3 فشارات، ما بين الفشارة واللي بعدها 5 سلاسل. لكن هنا لما هتيجي تكرري هيبقى عندك 3 فشارات ما بينهم 2 من ال3 سلاسل. تمام، هتكرري كده بنفس الشكل اللي احنا اشتغلناه، وتراجعي الجزء كده كل ما تشتغلي جزء تراجعيه عشان ما تكونيش بقى متعوده تحت ان انت تشتغلي الصدفه كامله فتشتغليها كامله وتضطري تفكي. تمام، هتكرري كده الجزء ده لحد اخر السطر. اخر السطر 16 هيبقى عندك فشاره 3 سلاسل فشاره، وهنا في الاخر بدل ما هنشتغل ال3 سلاسل اللي هما بين الفشاره التانية والفشاره التالتة هنشتغل سلسله واحده، وتاخدي لفه على الابره وتدخلي جوه تالت سلسله، تسحبي الخيط وتقفلي بنص عمود، تاخدي اللفه التلاته كده مع بعض بسحبه واحده. كده اشتغلنا برضو يعتبر 3 سلاسل، واشتغلنا بالطريقه دي عشان نبقى في نص السلاسل ونشتغل بدايه السطر في نص السلاسل. تمام، دلوقتي هنشتغل السطر 17 وده هيبقى اخر سطر معانا في الدايره. فهترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وهنشتغل 4 اعمده عشان احنا هنا هنشتغل غرزه فشار. كده 2 3 4، بتقفلي غرزة الفشارة، بتدخلي كده على تالت سلسلة وتسحبي الخيط زي ما بنشتغل تحت كده. تمام، فاحنا كده اشتغلنا غرزة فشارة. هنيجي في اخر السطر ونشتغل فشارة ونقفل بالثلاث سلاسل، فكده هنبقى كملنا الباقي. يعني هيبقى عندنا فشارتين ما بينهم 3 سلاسل. بعد كده هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. عندنا هنا 10 أعمدة، هنشتغل على أول 9 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. على آخر عمود هتشتغلي عمودين، فكده بقى 10 11، يبقى زودنا على آخر عمود، فكده عندنا 11 عمود. هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. وهنا فوق الجزء اللي فيه صدفات تمام هيبقى عندنا صدفتين ما بينهم 3 سلاسل، فهتدخلي جوه ال5 سلاسل تشتغلي أول صدفة فشارة، وتقفليها وتشتغلي ال5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتشتغلي الفشارة التانية. وبنقفلها. فاحنا كده اشتغلنا صدفة من غرزة فشارة، 5 أعمدة، 5 سلاسل أسفة، غرزة فشارة، غرزة فشارة، 5 سلاسل، غرزة فشارة. بعدها بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، يعني هيبقى ما بين الصدفة واللي بعدها 3 سلاسل بس. تاخدي بالك كده ان هما 3 سلاسل. هتشتغلي بعد كده الصدفة التانية، فبتشتغلي غرزة الفشارة، وبعدها 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتشتغلي الفشارة التانية. تمام، زي ما انت شايفة كده فوق الجزء اللي كان فيه غرز الفشارة عندنا صدفة 3 سلاسل صدفة. بعد كده بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وهنا هنزود على أول عمود هتشتغلي عليه عمودين، 1 2. بعد كده بتشتغلي 9 أعمدة على كل عمود عمود، 1
2 3 4 5 6 7 8 9 وبالعمودين، فكده عندنا 11 عمود. هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. وهنا في الجزء ده اللي هو كان تحته عندك الأعمدة بالشكل ده، فهيبقى عندك غرزة فشارة 3 سلاسل وغرزة فشارة. هتدخلي كده وتشتغلي غرزة الفشارة ما بين غرزة الفشارة الأولى والتانية اللي تحت. هتشتغلي بعدها 3 سلاسل بس. تمام، تاخدي بالك من عدد السلاسل، 1 2 3، وتشتغلي الفشارة التانية. احنا هنا هيبقى عندنا فشارتين ما بينهم 3 سلاسل. زي ما قبل الأولى 4 سلاسل، بعد التانية 4 سلاسل، 1 2 3 4، ويبدأ بقى معاكي التكرار اللي هو 11 عمود. يبقى التكرار عندك هنقول بقى من أول ال4 سلاسل هتشتغلي بنفس الطريقة كده لحد غرزة الفشارة التانية. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر ال17 بعد ما كررتي واشتغلتي الفشارة وال3 سلاسل، بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. تمام، ده كده الشكل عندك. هنا عندنا صدفتين وهنا عندنا فشارتين ما بينهم 3 سلاسل. تمام، ده كده اخر سطر معانا في الدايره. بعد كده هنشتغل سطور. السطور دي هنشتغلها رايح جاي، وهنشتغل كل جزء لوحده. فبتاخدي لفه على الابره كده وتسحبي الخيط، وبتسيبي حته خيط صغيره كده عشان تقفلي بيها. بعد كده بتنزلي اللفه لتحت عشان تبقى في سوا السطر، وبابره التقفيل بتنزلي كده تحت الاعمده بتاعت غرزه الفشار، تقفلي كويس، وبعد كده بتقصي. ده كده شكل المفرش لحد السطر ال17. احنا كده كنا شغالين السطور دوران. تمام، ابتداء من السطر الجاي هنشتغل سطور رايح جاي، وهنشتغل كل جزء لوحده زي ما قلت لك. احنا كنا بنبدأ الجزء معانا من اول الفشارة الاولى، يعني ده كان بداية الجزء معانا. ده كده كان بيبقى الجزء. ابتداء من السطر الجاي الجزء هيبدأ معانا من اول الصدفة التانية. تمام، لحد الصدفة الاولى اللي في الجنب التاني، يعني هيبقى الجزء ده اللي فيه أعمدة هو اللي في النص. انت هتجيبي 2 من الماركر بنفس اللون، او تقصي خيط بنفس اللون عشان لما تيجي تشتغلي ما تتلخبطيش. تمام، يبقى احنا عندنا هنا صدفتين. بداية السطر هتبدأ من على الصدفة رقم 2 اللي هي قبل الأعمدة. تمام، وهنشتغل كده لحد الصدفة اللي بعد الأعمدة اللي هي هتبقى أول صدفة في الجنب في الجزء اللي بعده. تمام، يبقى احنا كده هنبدأ السطر من أول الصدفة التانية لحد الصدفة الأولى. هيبقى الشغل كده بقى رايح جاي. بعد بقى ما نخلص الجزء اللي هنشتغله اللي هو الجزء ده، بنروح للجزء التاني. فبتبدأ بقى الجزء اللي بعده من الصدفة التانية برضو. تمام، لحد الصدفة الأولى، يعني بتبقى الفشارتين دول في النص عندنا. انت كده شفتي الفكرة هتبقى ازاي. يبقى احنا كده ده بداية الجزء عندنا، وبعد ما بنخلصه خالص بنروح على الجزء اللي بعده، بيبقى من الفشارة التانية للفشارة الأولى برضو. تمام، هنشتغل بقى دلوقتي السطور اللي رايح جاي، وبعد ما بنخلصها بتكرريها هي في كل الأجزاء اللي بعد كده. أول حاجة بتعملي عقدة البداية في الخيط. احنا كده هنركب الخيط من أول وجديد. تمام، هنركبه فين بقى؟ على الصدفة التانية. تمام، احنا كنا في النص كده، في النص، أما كده هنبقى في الأول. هنبدأ على الصدفة التانية. تمام، هتدخلي كده عقدة البداية وتسحبيها وتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. 5 سلاسل دول ارتفاع السطر. هتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل وتشتغلي نفس الصدفة. هتشتغلي غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل. كده أول غرزة فشارة، ده تالت عمود فيها، كده 4 5. تقفلي غرزة الفشار، تشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وبعد كده تشتغلي الفشارة التانية.
5 أعمدة، 1 2 3 4 5 وتقفليها. تمام كده احنا اشتغلنا 5 سلاسل وبعدين اشتغلنا صدفة. الصدفة دي هتبقى دايما عندنا في اول السطر فوق الصدفة اللي هي كانت الاولى، وفي اخر السطر اللي هي في الصدفة التانية. تمام، الصدفة التانية اللي في الجنب التاني. ال5 سلاسل دول هيبقى دايما عندك في اول كل سطر، ودول مهمين جدا عشان دول اللي احنا لما هنيجي نشبك بقى كل جزء في اللي بعده هنشبكهم من ال5 سلاسل دول. بعد كده بقى احنا كده هنقص الخيط اللي كنا واخدينه تحت الشغل. بعد الصدفة هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وهنشتغل في الأول على كل عمود عمود. هتشتغلي كده عمود 2 3 4 5 6 7 8 9 10. احنا تحت كان عندنا 11 عمود، اشتغلنا على اول 10 اعمدة على كل عمود عمود. على العمود ال11 هتزودي وتشتغلي عمودين، 1 2. بعد كده بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، يبقى كده زاد عدد الأعمدة وبقوا 12. جوه ال3 سلاسل اللي ما بين غرزتين الفشارة هتشتغلي فشارة واحدة، 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. تمام، بقى عندنا كده فشارة واحدة، كانوا 3 وبعدين بقوا 2 وبعدين بقوا 1. 4 سلاسل، 1 2 3 4، وهنرجع تاني نشتغل بقى في الجزء ده 12 عمود. هتشتغلي على أول عمود عمودين، 1 2، وبعد كده بتشتغلي على كل عمود عمود، فكده بقوا 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. يبقى احنا كده عندنا في الأول 5 سلاسل صدفة، 4 سلاسل، 12 عمود، 4 سلاسل فشارة، 4 سلاسل، 12 عمود. بعد كده بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وهنا وصلنا لنهاية السطر ده. كده نهاية السطر اللي هي الصدفة التانية، فهتشتغلي صدفة من غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل. كده عمود 2 3 4 5، وتقفلي الفشارة 5 سلاسل، واحد 2 3 4 5، وتشتغلي الفشارات التانية. كده 3 أعمدة، 4 5. تمام كده احنا اشتغلنا فوق الصدفة صدفة، فوق الصدفة اللي احنا كنا حاطين عليها العلامة اشتغلنا صدفة. تمام، بداية السطر عندك بيبقى فيه 5 سلاسل، ال5 سلاسل دول هما اللي هنشبك فيهم الجزء ده في الجزء اللي هيبقى قبله. تمام، دايما نهاية السطر عندك يبقى دايما بداية السطر هيبقى فيه ارتفاع 5 سلاسل، ودايما نهاية السطر هيبقى عندك عمود ب3 لفات. هتاخدي 3 لفات على الإبرة وبتدخلي كده جوه ال5 سلاسل، تاخدي لفتين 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 لفتين، يعني كأننا عندنا كده ده العمود ابو 3 لفات، قمت ارتفاع 5 سلاسل، فكده كأننا عندنا 5 سلاسل في الآخر برضه. تمام،
دول مهمين جدا. يعني في اخر كل سطر لازم تشتغلي العمود ابو 3 لفات ده، عشان لما هنيجي بقى هنا هيبقى في 5 سلاسل، فهنشبكوا الجزئين مع بعض. هنا هيبقى عمود ب3 لفات وهنا هيبقى ال5 سلاسل. لازم كده لما تيجي بقى تكرري في الاجزاء تاخدي بالك. يبقى ده كده السطر الاول اللي احنا اشتغلناه. احنا كده شغالين الفشارات زي ما انت شايفه. ده كده وش الشغل عندنا، هيبقى ده كده وش الشغل، بس احنا لما هنيجي نلف الشغل هيبقى ظهره، فهنشتغل الفشاره اللي هي الصدفه بشكل مختلف. تمام؟ عشان ايه؟ قفلتها هتبقى بشكل مختلف، عشان لما تيجي تلف الشغل يبقى الوش كله الفشارات بارزه لبره كده. دلوقتي هنشتغل السطر التاني. في الاول هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. تاخدي لفه على الابره وهتلفي الشغل. يبقى احنا كده بنلف الشغل زي ما انت شايفه كده. ظهر الشغل الفشارات كلها ايه؟ شكلها كده. تمام؟ شبه غرزه الكلاستر بس بارزه. فانت دلوقتي هتشتغلي الصدفتين. لما بتيجي بقى تلفي الشغل وتشتغلي الفشاره بتشتغليها بالطريقه اللي هتشوفيها دي. هتشتغلي 5 اعمده، 1 2 3 4 5. تمام؟ احنا كنا في الاول بنحط الابره على اول عمود ومن ورا كده نسحب اللفه. اما هنا هنحطها الابره من ورا ونسحب اللفه من وش الشغل بالطريقه اللي انت شايفاها دي. فكده الفشاره بقت بارزه اللي ورا كده، ولما نيجي نلف الشغل يبقى كله بارز مع بعض. لما هكرر بقى هتلاقيها سهله. هتشتغلي بعد كده ال5 سلاسل، 1 2 3 4 5، ونشتغل الفشاره التانيه. فهتشتغلي 5 اعمده، 1 2 3 4 5. نقفلها ازاي بقى؟ نرفع اللفة وندخل في ظهر الأعمدة. تمام؟ ندخل كده على أول عمود، الإبرة هتبقى في الظهر مش في الوش زي في الأول، وتسحبي اللفة. فكده زي ما انت شايفة اتقفلت معانا بالشكل ده وبقت بارزة لبره من ورا كده، بقت بارزة. تمام؟ يبقى انت كده عرفتي طريقة القفلة لما بتلفي السطر، طريقة غرزة الفشار كله ظهره. بعد كده هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. عندنا هنا 12 عمود، هنشتغل على كل عمود من ال12 عمود. هتشتغلي كده على اول عمود عمود، على التاني كده على التاني عمود، 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. كده اشتغلنا على ال12 عمود، 12 عمود مفيش اي زيادة. هتشتغلي بعد كده 4 سلاسل، 1 2 3 4. وعلى الفشارة هنشتغل غرزة حشو ايه؟ خلفية. هتدخلي كده في ظهر الفشارة بالشكل ده كده، تخلي الإبرة هي اللي قدام الفشارة اهي، وتسحبي اللفة وتقفلي على اللفتين مع بعض. كده اشتغلنا غرزة حشو خلفية. لما هنلف الشغل هتبقى أمامية. 4 سلاسل، 1 2 3 4، ونشتغل على 12 عمود، 12 عمود، 1 2 على كل عمود وتشتغلي عمود. فبنشتغل كده على كل عمود عمود، هيبقى عندنا 12 عمود. كده 4 5 6 7 8 9 10 11 12. كده اشتغلنا 12 عمود على 12 عمود، مفيش اي زيادة. بعد كده 4 سلاسل. الجزء ده دايما ما بين الأعمدة والفشارة هيبقى 4 سلاسل، 1 2 3 4. ونشتغل بقى الصدفة التانية. الصدفة التانية بنشتغلها بنفس الطريقة، غرزة الفشارة بنقفلها بالشكل اللي شفتيه ده. هتشتغلي 5 أعمدة. احنا هيبقى عندنا سطر بنقفل الفشارة بالشكل اللي احنا قفلناه ده، اللي هو ده. بتدخلي الإبرة من ورا الشغل، من ورا العمود كده، وتسحبي اللفة، فبتبقى اللفة هي قدامنا. والمرة اللي بعدها بيبقى زي ما اشتغلنا طول المفرش كده، سطر وسطر.
هتشتغلي بعد كده 5 سلاسل وتشتغلي الفشورة التانية. تاخدي بالك كده وتبقي مركزة، كل ما تيجي تقفلي الفشورة تبصي على السطر، لقيتي الظهر تقفليها بالطريقة دي، لقيتي الوش تقفليها بالطريقة العادية. برضه عشان تبقي عارفة انا هنا الخيط خلاص مني فبشتغل بخيط ارفع، عشان كده الاعمدة وسعت، يعني فرق الخيط الارفع عامل كده، لكن المفرش الاصلي اللي شفتيه في الفيديو انا اشتغلت كله بخيط واحد، اما هنا بس ايه الخيط مختلف عشان الخيط كان خلاص كنت مخلصه المفرش الاول. تمام، احنا كده اشتغلنا ال5 اعمدة. بندخل الابرة اهي تحت لفتين العمود بس في ظهر الشغل، الابرة في ظهرها وتسحبي اللفة في غرزة الفشورة بتبرز لورا. هنا بقى اخر السطر تبقي مهتمة جدا ان في عمود ب3 لفات بعد الفشارة التانية، بتشتغلي العمود ابو 3 لفات، بناخد عدد لفاته على 4 مرات. اما بقى بنيجي نلف الشغل بتبقى الفشارات كلها زي ما انت شايفة كده. تمام، كلها بارزة لبره. بعد كده بقى هنشتغل في السطر اللي بعده. هترتفعي في الاول 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، ده كده هيبقى تالت سطر معانا. بداية السطر لازم يبقى فيه 5 سلاسل، ونهايته برضو لازم يبقى فيه العمود ابو 3 لفات. بتشتغلي بقى الصدفة عادي بقى زي ما كنا شغالينها تحت، بنقفلها. بصي شايفة ازاي بندخل الابرة في وش الشغل اهو عادي، اما التانية كنا بندخلوها من ورا. 1 2 3 4 5، وبتشتغلي الفشورة التانية. 1 2 3 4 5، ونقفلها عادي بقى، بندخل الابرة قدام العمود اهو ونقفلها عادي. كده اشتغلنا 5 سلاسل واشتغلنا الصدفة. 4 سلاسل، 1 2 3 4، وهنشتغل برضو على كل عمود عمود، يعني احنا هنا هيبقى عندنا 3 سطور، ال3 سطور عندنا فيهم 12 عمود. هتشتغلي كده كده عمود 2. انا هشيل بقى الماركرات دي، احنا كده خلاص عرفنا بداية السطر ونهايته عشان متقعدش تعمل صوت. تمام، هنشتغل بقى على كل عمود عمود كده. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. كده اشتغلنا 12 عمود على ال 12 عمود، على كل عمود عمود. هتشتغلي 4 سلاسل يعدوا من فوق الفشورة، 1 2 3 4، ونروح على ال 12 عمود اللي بعدهم نشتغل برضو على كل عمود عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. كده اشتغلنا 12 عمود، 4 سلاسل عدوا من فوق الجزء ده كده زي ما انت شايفه، وبعدين 12 عمود 4 سلاسل، 1 2 3 4. ال4 سلاسل دول كده ثابتين معاك، وتشتغلي الصدفه اللي بتبقى في الاخر زي ما انت شايفه كده، والشغل اهو معانا اهو لف كده وما اشتغلناش هنا. بعد كده بقى لما بتبداي الشغل بتبداي من اول الفشوره الصدفه اللي بعدها. هتشتغلي غرزتين فشوره بالطريقه العاديه عشان ده وش الشغل. كده عمودين 3 4 5، تقفليها خمس سلاسل 1 2 3 4 5، وتشتغلي الفشورة التانية. 1 2 3 4 5، وتقفليها.
كده اشتغلنا الصدفة اللي في الجنب التاني. احنا كده عندنا صدفة اهي وصدفة اهي. بعد الصدفة دي بقى لازم العمود ابو ايه، ابو 3 لفات. تاخدي 3 لفات على الابرة، وبعدين تاخدي اول لفتين، تاني لفتين، تالت لفتين، رابع لفتين. زي ما انت شايفة كده اهو اخر السطر اهو. بيبقى لازم هنا عندنا 5 سلاسل، هنا عمود بلفتين، هنا عمود ب3 لفات. تمام، ده كده الشكل عندك. وزي ما انت شايفة الشغل بقى هنا في السطور اللي جاية هنقلل في عدد الأعمدة، فهيقل معانا ويقفل على بعض. ودلوقتي هنشتغل في السطر الرابع في الجزء ده، فهترتفعي ال5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتلفي الشغل. ولما بنلف الشغل بيبقى ده كده بقى زي ما انت شايفة بنشتغل على الظهر، فبنشتغل غرزة الفشارة بالطريقة اللي هي بنشتغلها لما بيبقى على الظهر. هتشتغلي في الأول 5 أعمدة، 1 2 3 4 5، وتقفليها بانك بتدخلي كده في ظهر العمود تحت اللفتين بتوعه، تسحبي اللفة برزة لورا 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتشتغلي الفشارة التانية 5 أعمدة، 1 2 3 4 5، وتقفليها بقى بالطريقة اللي انت عرفتيها. تمام، بعد كده هتشتغلي ال4 سلاسل، 1 2 3 4. واحنا كده اشتغلنا 3 سطور، كان عندنا الجزء ده فيه 12 عمود. هنبتدي بقى نقلل في الأعمدة، فهتختصري أول عمودين في عمود واحد بس، بإنك بتاخدي من العمود لفتين وتسيبي لفة، وتاني عمود برضو بتاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبعدين بتاخدي ال3 لفات مع بعض. فكده اختصرناهم وبقى الوصل عمود واحد بس. بعد كده بتشتغلي على كل عمود عمود، فهيبقى عندك في الجزء ده كده 10 أعمدة ورا بعض، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. يبقى احنا كده اختصرنا أول عمودين في عمود واحد بس، واشتغلنا 10 أعمدة، فكده قلوا عدد الأعمدة عمود وبقوا 11. دي كده اسمها غرزة كلاستر اللي احنا نقصنا بيها. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل يعدوا من فوق الفشارات، وتشتغلي في الأول 10 أعمدة. يعني احنا هنا هننقص أول عمودين وهننقص آخر عمودين. هنشتغل غرزة الكلاستر على أول عمودين، وهنا على الآخر، على الاتنين اللي في الآخر. فهتشتغلي في الأول 10 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اشتغلنا 10 أعمدة على كل عمود، فكده بقي عندنا عمودين هنختصرهم في عمود واحد بس بغرزة الكلاستر. دي كده اسمها غرزة الكلاستر. بنروح على العمود ناخد منه لفتين ونسيب لفة، وعلى العمود اللي بعده اللي هو العمود الأخير ناخد لفتين ونسيب لفة، بيبقى عندنا 3 لفات بناخدهم 3 مع بعض، فكده بيبقى اختصرناهم لعمود واحد. تمام، فالجزء ده كده بقى 11 عمود، 3 سلاسل، 11 عمود. بعد كده بتشتغلي ال4 سلاسل، 1 2 3 4 ثابتين معايا. هتشتغلي في الصدفة اللي في الآخر، هتشتغلي كده 5 أعمدة، 1 2 كده 3 4 5، ونقفلها بالطريقة اياها عشان تبقى ايه بارزة من ورا. 1 2 3 4 5، وتشتغلي الفشارة التانية، 1 2 3 4 5، وتقفليها. وكده يبقى اشتغلنا الصدفتين. تمام، الغرزتين فشارة الصدفة، يعني غرزتين فشارة ما بينهم 5 سلاسل. اهم حاجة ايه بقى؟ العمود ابو 3 لفات، عشان لو ما اشتغلتيش العمود ابو 3 لفات لما هتيجي تشبكي مش هتلاقي حاجة تشبكي منها. تمام، ده كده
شكل السطر. نلف الشغل بقى هتلاقي كل غرز الفشارة بارزة بالطريقة اللي انت شايفاها دي كده. تمام. انا عند السطر كده وصلت معاكي لنهاية الجزء التاني من المفرش، وان شاء الله بكرة بالكتير هينزل الجزء التالت، هنزله هكون خلصت المفرش كله ان شاء الله. هنشتغل باقي الجزء ده كده، واللي بعد كده هتكرريه ونقفل بقى ونشبك الاجزاء في بعض. تمام. اسيبكم دلوقتي في رعاية الله لحد ما نتقابل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.